انت بتشتغل ايه يا؟ بتشتغل ايه يالا؟ انا ايوه. انا شغال اونلاين يا عم باجت، ببيع بتشتغل هدوم ايه؟ اونلاين. بتشتغل ايه؟ ببيع هدوم، ببيع هدوم اونلاين. بتبيع هدوم، بتبيع هدوم وانت قاعد بلبوس يا خول من غير لباس. بتبيع ايه يا والله اونلاين يا؟ ابدا. بتبيع ايه اونلاين هدوم يا؟ يا عم، اي نوع من الهدوم هدوم بتبيعها يا يا؟ كل حاجه يا عم باجت. ايه بقى؟ قول لنا نوع الهدوم اللي بتبيعها اونلاين يا عم بقى. هدوم يا عم باجت، بناطيل، اي تيشيرتات كده. ايوه، نوع بقى البراندات اللي انت بتبيعها قول لنا يلا. لا انا غلبان يا عم، ما ببيعش براندات يا عم. ايه قول لنا الانواع. حبا انت جات لك فرصه تروج لمنتجاتك طالما انت بتبيع كص امك. رافض ليه؟ يبقى انت كداب ابن مره وسخ على طول كده يا طب والله معلم. ببيع. بتبيع طب اقول ايه؟ لك اسم بتبيع البيت. طيزك، بتبيع خرمطيزك، بتبيع شرفك، بتبيع ضميرك، بتبيع دينك، بتبيع وطنك،